ממרוקו שלנו, בן אדם שהתחתן ולא התגרש כפה. באמת? ונצשנית איזו ז'ונה. מה את אומרת? כן. מה, גם חתה חנינה דיאלית? כן, חתה חנינה דיאלית. من بد المصر ومتزير ومن بد دهم وبنحاش ما تطلق له حتى زر الغير وبعد الفرقات بان الناس والقاشي لا يكون معمر واللي يشربه ويعود حمر ويقطعوا باللحم الماس ويفوق ازمر ويقول هادي زات ما تشمر قادي كل قالوا عاني وقالوا يا شيدي ناسك روحي باش نبكى حال זה, יש לו גם שיר, كنت عزري عايشي مهني كان يعمل لي عجبني يفي وكيف زرالي يلا لا يفي يفي انتينا لا ما عارفه صدق تعلمني ايوه كل هذه وفي ديالك بعدا اوكي انا اشير لك زوار الفصيل يلا مولا ابراهيم صاحب الفقراء يقدح ويجيب القلوب فعاله سك الخلالة خرس كبر وين بالا مية ريالة باش نكفي حسون ماما هاكا ماما عطي لبابا هاكا ماما عطي لماما هاكا ماما وخرس كبر وين بالا مية ريالة باش نكفي حسون ماما هاكا ماما عطي لماما هاكا بابا عطي لماما ايوا حنيني انا רוצה לנסוע למרוקו לעשות פספורט שלי מרוקאי את מה את אומרת על זה? פספורט מרוקאי? לי אין את אומרת, לא נחמד שמישי. אני בכה נע, אבל אני רוצה כאילו שיהיה לי גם פספורט חוץ. למה לא? גם אני יש לי. יש לך? בטח. מצאתי סבתא חדשה. الفكره اللي بغى يوصل انه الموسيقى ممكن تكون لغه ديال التعايش وتكون لغه عالميه كيفاش بالنسبه لك هذه الفكره توصل هذا انا نشوف الناس كيسمعوا الموسيقى وكيفرحوا وكيفهموا انا عندي انا يهوديه وكنغني بالعربيه كيفهموا في الناس بحالي انا وحنا كبرنا بلا اللغه بلا والو يعني غير بالموضات ديال جداتي وجدي وصافي يعني كانت فتره كبيره اليهود ما بغاوش يذكروا التاريخ ديالهم نغير هذا الموضوع يمكن هذا مش خدمه سهله ولكن نفتح الباب
خلال الموسيقى و... ويمكن نبدأ شيء حاجة أخرى.